الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي قدر لكل شدة فرجا. الحمد لله الذي لم يجعل على المسلمين في دينهم حرجا. الحمد لله الذي جعل في السماء أبراجا وسلك في الأرض فجاجا وأنزل من المعصرات ماء ثجاجا. الحمد لله حمدا يليق بصفات ربوبيته ونعوت ألوهيته ويستدعي المزيد من فضله ونعمائه وإمداده وآلائه. والصلاة والسلام على من اهتدى المهتدون بأنوار مشكاته وفاز المتأسون بجميل صفاته النبي الأمي الذي علم من ادعى في العلم رسوخا وفاق الجبال العاليات شموخا وأقام الحجة وترك أمته على المحجة الهادي البشير محمد النذير نعم الولي ونعم العشير. وهو الحميد فكل حمد واقع أو كان مفروضا لدى الأزمان ملأ الوجود جميعه ونظيره من غير ما عد ولا حسبان. هو أهله سبحانه وبحمده كل المحامد وصف ذي الإحسان.